السلام عليكم. غادي نوريكم الطريقة باش غادي نخدم هذا النوع من التشنيف. خليكم مع الفيديو الاخير باش تفهموا الطريقة وتجيكم هاد النتيجة بحال هذه. مرحبا بكم الاخوات الجديدات اللي يلاه كيشوفوا القناة، يديروا اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلهم كل ما هو جديد. ومرحبا بالاخوات اللي déjà مشتركين، مرحبا بكم. نبداو هاد التشنيف هذا، غادي نخدموا ان شاء الله بهاد اللون هذا، غنخدموا بهاد البيج بهاد الشكل هذا، غيكون بحال هكا. وكذلك غادي نخدموا بالصقلي، هذا Cartier وهذا l'argenté. هذه المرحلة الاولى كنديروا تشنيف. من بعد غادي نخدم دابا ال cordon. انا في الخدمة ديالي كندير دائما كنخدم بال cordon. بالنسبة للكليانات ديالي كنخدم بال cordon، انا ما كنخدمش السواقي. ودائما التشنيف ديال ال cordon كيكون اكثر اتقان، كيكون فيه واحد الجمالية زوينة، ما كيكونش بحال التشنيف العادي. ودابا غادي تجي المرحلة ديال الصقلي. خليكم معايا نركب الخيط ونرجع. اللي خلاني انني نقز هادو انني كندير دائما وحده كتكون في l'argenté، كتكون وحده خاوية، وحده غنديرها في الذهبي، وهكا كيمشيو. بالنسبة للعليفات اللي مازال ما فهمتهمش تمشي تفرج في الفيديو، راني حاطه فيديو خاص بالعليفات والشرح ديالهم، راه غادي تفهموا. من بعد كندوزو للخيط اللي قلت لكم الكارتيي. كنركبو الخيط ديالنا، هنايا بغيت نوريكم الركنه اللي درت في هاد المنادل. شوفوها كي كتجي، درت الركنه عامرة كلها جاية بالرشمه بحال هاد الشكل، كتجي بحال هكذا. دابا غندوزو ان شاء الله لهادو، بسم الله. واللي بقات معايا في الفيديو لهاد المرحلة دير اشتراك، تفعيل الجرس اللي كتشوف القناة لاول مرة، وما تنساوش واحد ال like la vidéo باش يوصل لعدد اكبر من الاخوات، بارطاجيوه باش يستافدوا اخوات اخرين وينضموا للقناة. كيف ما كنقول دائما، ماشي دائما انكم خاصكم تفرجوا في الفيديو شوية وتمشيو باش انكم تطبقوا. حاولوا ما امكن تنتبهوا مزيان وتكون عندكم دقه الملاحظة، حيت الطرز الرباطي كيبغي دقه الملاحظة وكيبغي الانتباه. انك فاش يكون شي فيديو كتفرجي في اي فيديو سواء ديالي او ديال اي اخت اخرى، حاولي تركزي وتعاودي الفيديو باش تفهمي الطريقة كيفاش كتحرك المرمى، كيفاش كتتعامل مع الخيط. غير هكا النظر راه كيفهم شحال ديال. بطبيعة الحال هذا الزواق هذا وهذا الشيء كيبقى اختياري، كل وحده كتزوق بالطريقة ديالها. وهذا الشيء انايا كنتميز بهذا الزواق هكا. بالنسبة اللي كتكون متابعه في تيك توك، راه الصفحة ديالي تما هي broderie اسماء فاس. بالنسبة اللي بغات اي طلبية او استفسار تواصل معايا تما او الرقم كاين في القناة، راني عندي في ال profil راني حاطه بالنسبة للطلبيات. وبهكا كنكون ساليت. بالنسبة لهاد الخدمة هذه مخدومة في nappe، كتكون فيها la nappe ولا sous-nappe و 12 المنديل ديال الماكلة و 12 كذلك ديال القهوة ب les cache-plateaux ب les voiles ديالو. بالنسبة للغطاء ديال الصينية والغطاء ديال الطبلة ديال الحلوة. بطبيعة الحال هادشي كله ان شاء الله غادي نشاركو معكم، ولكن خليو لي التعليقات ديالكم والاراء ديالكم في الفيديوهات، واش كتفهموا، واش طريقه الشرح واضحة وسهلة. بغيتو نشرح لكم بطريقة اخرى او بغيتو شي تطبيق او شي حاجة خليوها لي في التعليقات. مرحبا بالاخوات المبتدئات وبالتوفيق للجميع.